السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غندير ياغورت على كونفيتور. دونك بور فيغ ان ياغورت كنحتاجو اطروط الحليب، ساشي د فاني، 3 المعالق ديال السكر وياغورت فاني. ولا بغيتو ديروه على كونفيتور كيف ما غندير ليه انا غتحتاجو كونفيتور. انا غادي نخدم بكونفيتور ديال الليمون والفرامبواز. دونك هاد لي كونفيتور سي في ميزون، ما كنشريوش حنا كونفيتور باسكو ماما كتصايبو. واغلبيه الناس اللي غيشوفوا هاد الفيديوهات كيعرفوني، عارفين بلي ماما كتصايب جميع انواع لي كونفيتور وكتبيعهم وداكشي. المهم واحد النهار غادير لكم فيديو ديال شي واحد ديال شي كونفيتور ولا جوج ولا 3 ولا حتى اكثر الا بغيتو، ماشي مشكل. دونك باش نبداو الياغورت ديالنا غادي ناخذوا هاد الحليب، هاد اطروط الحليب غادي ناخذوا منه نص اطرو وغادي نفيضوه. انا درت نص اطرو الحليب ديالي فيض، بقى عندي نص اطرو. غادي نبدا نوجد اون اتوندون يفيض لي الحليب. اول حاجه غادي نديرو هي نديرو السكر والود السكر سنيده. ابري غادي نديرو فاني، ابري غنديرو دانون ياغورت بلوتو باش ما تكومونتيوش لي على دانون. دابا حنا ولفنا كاملين نقولوا دانون، خاطر بحال بيمو سي لا مارك، حنا كنقولوا بيمو. وغادي نحركو دابا بشويه بشويه. وحنا كنحركو غادي نديرو الحليب هكا بشويه ديالنا. هذا نص لتر اللي بقى لينا، كيف ما قلت لكم نص لتر درناه يفيض، وهاد نص لتر بقى لينا غنبقاو هكا بشويه. انا حركت داك نص لتر اللي عندي مع السكر والفاني، ونص لتر اللي درتو يفيض قبيله ها هو فاضلي، خصني نصفيه. ملي صفيتو غنخليه دابا يبرد. اون فوا غادي يبرد غادي نزيدو على الخليط ديالي. برد ليا الحليب ديالي اللي فيت، وغادي نخويه عاوتاني بشويه بشويه ونحركو ميم طون. فوالا ها هو الياغورت ديالي واجد. وجدت القريعات اللي غادي ندير فيهم، المهم كويسات ولا قريعات كيف ما بغيتو تسميوهم. غادي ناخذ دابا شويه ديال الكونفيتور، غادي نحط هنا. المهم نتوما على حساب واش كتاكلوا كونفيتور بزاف ولا لا. انا غادي نكثر منه، نتوما فوزافي لو شوا. وغادي نكمل قراعاتي كاملين هكا. خليته وحدين ناتور يعني طبيعيين، خليت هاد 3 طبيعيين. هذا صايبته، شفتوا كيفاش كيجي؟ معرفتش واش كيبان لكم ولا لا. فوالا. ودابا غنوريكم الطريقه كيفاش ديروا. فوالا باش كيبقى لينا الكونفيتور لتحت
انا هازه يدي الفوق كيسحب واش كيبان لكم باش كيبقى لينا الكونفيتور شويه كيبقى لينا لتحت. فوالا وصافي غنكملو هكا. اي ابري دونك فوالا ياغورت ديالي ها هو واجد. انا غنديرو في هاد لاباري تقريبا شي 6 سوايع بحال هكا، كل 4 كافيه. ونتوما تقدروا ديروه، ماشي ضروري ديروه في هاد لاباغاي، ديجا انا هادي عندي قديمه بزاف. تقدروا ديروه في كوكوط تعمروها بالماء، الماء طايب يطيب فيها، يكون طاب فيها الماء مزيان، كطفيو عليها عامره تقريبا نص الكوكوط. وعاوتاني سا ديبون على حساب الكيسان اللي درتو نتوما قداش. وملي كيطيب الماء مزيان كطفيو عليه، كديروا دوك الكويسات ديالكم ولا شنو غادي فين غادي ديروا، وكتسدوا عليهم الكوكوط وكتركبوا لهم الصفاره. فوالا سينو كاينه اون اوتر ميثود، ديروهم في شي بلاصه سخونه، شي بلاصه خبيوهم وديروا عليهم مانطا غلفوهم مزيان، كنت نقول لكم منطو ديروا ليهم المانطا مزيان وخليهم حتى لو لوندوما، باسكو بالمانطا غياخذ لكم وقت كتار على لاباغاي ولا على الكوكوط. هذا ما كان شنو كنت غادي نقول. مهم بور لا بروميير فوا غادي نطلب منكم الا كانوا كيعجبوكم لي فيديو تابوناو في لاشين، يعني الناس اللي دخلوا عرفتي انا راه كنقول لكم هادشي ماما كتضحك عليا كتقول لي كطلبي الا عجبوكم لي فيديو هكا والناس الجداد بلوتو ملي يدخلوا لاشين يخليو واحد ابوني صغيره هكا غير بور مو موتيفي انني نتعلم المونتاج كتار ونحسن من لا كاليتي ديال التصوير وشحال من حاجه. سينو غادي نخلي لكم حتى الانستغرام ديالي سي سا فو زانتيريس، الناس اللي عمرهم ما شافوني وكيسمعوا غير صوتي بغاو يعرفوني كيفاش دايره باش ما يبقاوش غير يتخيلوني. غنخلي لكم الانستغرام ديالي